في واحد راح يخطب. قال ابوه، قال البنت والله باقي تدرس. قال الولد خلاص اجيكم بالفسحه. okay ماشي، تابع. في واحد حط سكر على الكنب، ليه؟ اوهو علينا، رجعنا عليه نفسه. واحد حط سكر على الكنب، ليه؟ عشان يحل القعدة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا رجل شو هاد؟ هي ضحكة ولا مقطع من فيلم رعب؟ على فكرة يا guys، هي ضحكته ما بيستخدمها لحتى يضحك العالم، هاي لازم يحتكر ضحكته بأفلام الرعب، هيك أزبط على فكرة. بعدين يا حبيبي هي ضحكتك هي بتستخدمها لحتى تخوف فيها العالم، مو لحتى تضحكون. الشهور الميلادية بالإنجليزي. أكتوبر، فبريل، أغسطس. فبريل أغسطس، فبريل أغسطس؟ شو يعني فبريل أغسطس؟ أغسطس، فبراير، أغسطس. لك ام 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 امه للي اعطاك شهادة الاول الابتدائي. تابع حبيبي لنشوف لوين بدك توصل. يناير، فبريل، أغسطس. فبريل لا، نحن عنا ما فبريل، عنا سائل جلي نورة. أغسطس، شو هو اللي بدك تغطسه؟ في ديسمبر. بس كده. في سمبر؟ لا حبيبي مو في سمبر، فيك انت. هاي شكله مانو حافظ ومانو فاهم ويمكن حتى مانو بني ادم. تفضلوا. Hi guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ بتمنى تكونوا بخير يا غوالي. على فكرة اشتقت لكم هالقد هالقد هالقد، انا اشتقت لكم. لا تنسوا like comment share شوية بزر شوية موالح وتعالوا معي. انت اجمل حب عشته بحياتي، انت اجمل والله اخجل لو اقول لك شقد احبك، والله اخجل احبك حبي مو عادي. هلا على هاي الغنية عم ترقص هيك يا guys؟ هلا اذا طبقنا له غنية بترقص ممكن تزبط معه؟ تعالوا نشوف. ايه ها ايه ها ايه هيك انت عيني، استمر كلنا ضدك. إنها قزازة، تكسرت القزازة، قل للقزازة أنا آسف. أنا آسف يا قذاذة، أنا كتير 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 آسف يا قذاذة. هل رجعت انجبرت؟ الصراحة لا. هل انجبرت؟ هل تجمعت من جديد؟ لا لا أبدا. أنت كذلك يا سافر تجرح قلوب الناس وتجرح قلوب البشر وتأتي إليهم متأسفا بعد أن كسرتهم مثل هذه القزازة وتحطموا إلى إربا يا سافر. هلا للصراحة يا guys أنا ما فهمت من كل هذا الفيديو غير قذاذة وانكسرت القذاذة وقذاذة. بس أكيد في عبرة من هذا الفيديو، بس شو هي العبرة ما بعرف. تعالوا على فيديو تاني. معقول يا شباب أنا بشبه علي الديك؟ مين مين؟ Guys كأنه قال علي الديك. لا لا شكلنا مخربطين، ما مو سامعين منيح. عدلنا بعد إذنك. معقول يا شباب أنا بشبه علي الديك؟ علي الديك؟ كمل لشوف. أول صباح ولك ننوش سبقونا على حصاد، هات المنديل والمنكوش ولحقني بالزو. أنا ما لي علاقة بالموضوع. تعال تعال لك شوي، تعال حبيبي، انت ضحكانين عليك صراحة. انت ما بتشبه علي الديك، انت بتشبه علي الجاجة. يعني انت علي الجاجة فينا نحكي وهو علي الديك، يعني انت الجاجة وهو الديك، فهمت قصدي ما؟ وهون يا guys بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا بالفيديو. بتمنى يلي ما عمل متابعة يعمل، وحطوا لي شوية أضحكني وشاركوا لي هذا الفيديو وخليه يفتل الفيس فتل. والسلام.